ايه ده ايه ده ايه ده؟ طب انت فين؟ طيب انا العياط ده طالع منين؟ طيب انت فين؟ انا هنا وسط الطرح ايه كل ده؟ ضحك عليا الراجل، ضحك عليا، ضحك عليك في ايه؟ طيب قال لي هبيع لك طرحتين تلاتة، بس انا ما كنتش عارف الموضوع هيقلبني قوي ايه كده. ده ايه ده؟ بقى لك 350 الف طرحة قول ما شاء الله، ده انا جبت كل الدرجات عشان لو تحب تهدي زمايلك ولا حاجة من هنا ورايح انا هديهم طرح. هتهدي طرح ايه؟ احلام ايه ده؟ ما شاء الله، قول ما شاء الله. ايه ده كل ده؟ ما هو ده الفلوس اللي اديتهاني، قلت استثمرها، قلت والله استثمر، انا مش عشان، انا عشان ماشي اكيد مش في طرح بس. لا اما انا جبت، هو انت مش شايف ده؟ انت عارف الطرح دلوقتي بكام؟ بص امسك كده وبعدين فين دي بقى 6000 ونص يا احلام؟ بس بقى 6000 جنيه ونص انت هتقول لك لك جلطه ولا ايه؟ اصبر اصبر، انت عشان مش واخد بالك، اصل البنات هاتي بقى هاتي. طب هاتي اكيد في 4000 5000 جنيه باقي. طيب ماشي 1000 جنيه طرح حلوين جدا. لا ده الباقي حبه قليلين ما يكفوكش. انت لو عايز بقى اعمل بالطرح دي، نعمل مشروع، ده جميله لعلمك، هيكسب. مشروع انت جالك ايه؟ شلل ولا ايه؟ مشروع ايه؟ ايه ده ايه ده؟ خد الفكه، خد الباقي ده اللي فكه 3.5، خدهم والله. خد انت ايه في ايه؟ ايه مالك؟ ما انا قلت لك ضحك عليا. بس 6000 جنيه ونص؟ ما تعيطش بقى، الراجل ضحك عليا. بس احلام بقى 6000 جنيه ونص فين يا احلام؟ قال لي تعالى كل ما تشتري طرح من عندي اكتر تبقي بنوته اكتر. يا بنتي ماشي طرح ما مش شاء الله. قال لي تعالى اشتري من عندي. لا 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 اكيد في فلوس في النص واقع هنا. والله عمي رجبه ولا قال لي؟ مفيش فلوس، مفيش والله، خلصوا. بتنفع ده شال فلسطيني ده؟ ايه ده؟ ما هو قال لي في يا بنتي ده نتمسك بيه. ايه ده؟ مقاومه، في المقاومه. مقاومه ايه؟ والله هو الراجل عم رجب اللي قال لي. عم رجب ايه وشعبان ايه ورما؟ بص بقى، بص يا ستي كل سنه وانت طيبه. ده ايه ده؟ هو الراجل قال لي كل ما ده شال فلسطيني ده عشان ما احتاجش تروح تاني في جهازي. عقبال عندك ان شاء الله، عقبال اختك كده، ولا انت اختك زوزو ايه؟ يعني الطرح دي هتكمل معاكي 60 سنه؟ لا ما انا على دخله السيف بقى ان شاء الله. ما هي دي دخله الشك. احلام ولعب الطرح دي كلها. انا عايز باقي الفلوس يا بنتي. ده انت مش باينه من الطرح، ده انت مش حبيبي موجوده. حبيبي حبيبي ستايلست، ستايلست يا بابا، عشان اطلع على اقول يا بنات تابعوني. انت ليه مش فاهم؟ طب في ده الحجاب بدرجاته، عندك درجات. مش هروح لعم رجب تاني خالص والله العظيم، مش هروح لعم رجب. فلوس ولا طب دول اتضحك عليكي فيهم ازاي؟ عشان هم الدرجات. قال لي اشتري ما دول واحد اللون. لا مش واحد، دول الاثنين دول واحد. لا دي ساكله ماه، هي ساكله ماه شكلها فن ايه بقى؟ والله والكلمات ده متجوز كل الدرجات. يعني انا اعمل ايه دلوقتي؟ ما تعملش حاجه انت. يعني انا اخنقك دلوقتي ولا اعمل ايه بالحاجات دي؟ صل على النبي. اخنقك ولا اعمل ايه؟ صل على النبي. صل على النبي. 6000 جنيه ونص طرح اخنقها نطه. قول لا اله الا الله، قول لا اله. انت اتجننت ولا ايه؟ فلوس. قول لا اله الا الله، اذكر الله، انت مسلم ولا ايه؟ قول استغفرك يا ربي واتوب اليك. في ايه؟ هنكفر ولا ايه عشان شويه طرح؟ كنت بعمل شوبينج. ايه ما عملتش شوبينج؟